سنستفيد منهم شيئا ما. سنتعلم كيف نستفيد من أي واحدة منهم، لأن هذه البوردات تصلح لشحن بطاريات الليثيوم، حتى وإن كانت لا توجد لك دائرة BMS فأنت ستستفيد منهم بثمن 5 دراهم. حتى وإن لم يشتغلوا فإن بطاريات الليثيوم التي بداخلهم تكون شغالة، وثمنها يكون نفس الثمن الذي اشتريت العلبة بالكامل. هنا جربت الأولى